بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الأبسوليوت. في البداية أنا في عندي هون صورة وفي عندي هون كلمة إيجيبشن. الفكرة بكل بساطة بدي أضيف كلمة إيجيبشن فوق الصورة. أكيد بتشوف مواقع الأخبار تلاقي في عندك صورة في فوقيها نص، صح؟ كيف بدي أضيفها فوقيها؟ حتقول لي بسيطة، أنا تعلمت بوزيشن ريليتيف. أقول لك صح، برافو عليك. طبعا في نقطة مهمة، هي المحاضرة الرابعة في البوزيشن، فلازم تكون أنت حاضر المحاضرات السابقة. وحكيت له بتم 30 بكسل. طيب هو حيتحرك بالنسبة لمين؟ بالنسبة لمكانه الأصلي هيتحرك قديش من تحت؟ 30 بكسل. ممتاز. لكن انتبهت على شغلة، ايش هي؟ لو كان في كلام تحت، مثلا كان في فقرة، مش حتظل هاي المساحة محجوزة؟ هتقول لي والله كلامك صح. فانتبهت انه الريليتيف في الحالة اللي احنا فيها مش صحيحة، او ما راح تعطينا نتيجة حلوة، لانه حيكون حاجز المساحة. كمان بدي احكي لك، لو صغرت الشاشة شو اللي راح يصير؟ كلمة ايجيبشن راح تطلع كثير لفوق، لانه لما تصغر الشاشة 30 بكسل من محلها الاصلي راح يكون الرقم كبير ساعتها، او النتيجة راح تكون كبيرة، فحتلاقي الايجيبشن طلعت فوق. طب ابسط لك الفكرة، انه الريليتيف ما بزبط يكون ريسبونسيف، يعني ما راح يشتغل معك على الشاشة الكبيرة والشاشة الصغيرة نفس النتيجة. طب شو الحل؟ الحل هو الابسوليوت. ايش فكرة الابسوليوت؟ اول اشي انا ضفت هون الصورة، وفي عندي انا هون ايش؟ ايجيبشن. اجيت حكيت للايجيبشن بوزيشن ابسوليوت. طيب هو كيف راح يتحرك الابسوليوت؟ تحريك العنصر بالنسبة لمين؟ لأقرب اب له بوزيشن. فشو راح اسوي انا؟ راح اضيف سكشن. ركز معي، راح اضيف سكشن واضع بداخل السكشن صورة والايجيبشن، واعطي السكشن بوزيشن ريليتيف. هل راح يتاثر اشي؟ لا. بس الابسوليوت شو حكى لي؟ بتذكر شو حكى لي الابسوليوت؟ قال لي انا بتحرك لاقرب اب. فقلت له السكشن اللي جواته الصوره والايجيبشن خلي لي اياه ريليتيف. طبعا الريليتيف كتبتها لحالها ما راح تاثر، لا حكيت له لا توب ولا رايت ولا بتم ولا شيء، ما حكيت له ولا اي جهه، فحتضل مكانها. بس انا هيك فهمت الابسوليوت انه اقرب اب الك هو السكشن. شو راح يصير ساعتها؟ الايجيبشن راح تتحرك فقط على حدود السكشن. يعني حدود السكشن هي، شايف اللون الاورنج؟ هو هذا السكشن. فلما احكي له 30 بكسل، انتبهت؟ من حدود السكشن، مش زي الريلاتيف. رجع الفيديو لورا شوي، مش كان الريلاتيف من محل ما كان موجود الايجيبشن؟ اما لا، الابسوليوت على حدود السكشن. قال له من عند حدود السكشن من النهايه 30 بكسل. طب شو الفكره؟ الفكره كالاتي، القيمه اللي راح تعطيها دائما راح تكون لاقرب اب، مش من مكانه الاصلي. طب المكان الاصلي شو بصير فيه؟ ماذا سيحدث لمكانه الاصلي؟ راح يختفي. ولو في عندك اي كلام تحت الايجيبشن راح يطلع لفوق. معنى كلامي انه الابسوليوت هو افضل حل في حالتنا. انا حركت العنصر وما حجزت له مكان، يعني بيقدر اي عنصر يطلع مكانه. بنفس الوقت انا حكيت له بيرنت، وهذا البيرنت ما راح يطلع الايجيبشن عنه. مثلا لو حكيت توب زيرو راح تلاقي الايجيبشن اجت فوق. لو حكيت له مثلا رايت زيرو راح تلاقي الايجيبشن اجت هون. بس مستحيل الايجيبشن تطلع برا حدود السكشن، لانه صار السكشن هو الاب. هسه اذا حسيت الموضوع مش واضح برضو عادي، هسه راح اشرح لك اياه ككودينج وتفهم الفكره مره ثانيه. خليك معي. انشأت لك فولدر جديد 36 ابسوليوت. عندك ايمج اللي هي فيها الفرونت اند، هاي الصوره. وفي الاندكس في عندنا هون سيكشن واعطيته كلاس ايمج. وعندك هون الصوره هيها. وعندنا هون الاتش 1. حرفيا كود انت عارفه، يعني شيء جديد عليك. باجي على الستايل. في الستايل شو عملت انا؟ قلت له والله انت عندك الايمج اعطيها الويدث 100%، والهاي 50 فيو بورد. يعني بكل بساطه بحكي له 50% من طول الشاشه. والايمج قلت لها اعطيها بوردر 5 بكسل سوليد ريد. والايمج هاي اللي هي السكشن، عشان اوضح لك اياها اكتب هون كلمه سكشن. علمتك اياها سابقا صح؟
تحكي سكشن دوت اسم الكلاس عشان تعرف الايمج لمين بتعود للسكشن. انتبهت انه السكشن حاوي الصوره وحاوي H1. حتقولي والله كلامك صح، والH1 معطيها كلر اسود. هسه راح اجي على H1 راح اعطيك اول شغله هي بوزيشن ريليتيف ونعطيها بتر 40 بكسل. شو انتبهت؟ انه هي ما اجت من السكشن، من مكانها الاصلي، صح؟ انتبهت؟ يعني وين كان موجود H1 كانت هون، في اخذ من تحت 40 بكسل. هاي تهمنا فكره الريليتيف. يعني لو جيت هسه على الاندكس وضفت كمان هون باراجراف بدي اكتب هون لورين اي كلام، شو انتبهت؟ انتبهت والله انه الباراجراف ما طلعت لفوق، ظل مكان H1 محجوز لانه اصلا هي ريليتيف. بقول لك ممتاز. طب لو خليتها ابسوليوت، اول شغله انتبهت عليها كالاتي، انه الابسوليوت بتلغي مكان العنصر، والH1 بطل موجود هون، يعني الH1 انحذف، يعني مكانه ببطل موجود والعنصر بيجي بعديه في ترتيب الHTML باخذ مكانه. هاي اول نقطه فهمناها. هسه الفكره هون ليش هون الابسوليوت نزلت لي الH1 لتحت؟ لانه في الحاله هاي اقرب اب له بوزيشن هو البادي. ارجع للاندكس، في الحاله هاي اقرب اب له بوزيشن هو البادي، او خلينا نحكي بشكل اصح هو الصفحه، اقرب بوزيشن. تمام؟ عشان اغير الحكايه شو بدي اسوي؟ مش انا عندي هون كلاس ايمج، بدي اروح هسه على الستايل واحكي للايمج انت عباره عن بوزيشن ريليتيف. فباجي هسه هون على السكشن ايمج بحكي له هون بوزيشن ريليتيف. سيف. اول شغله انتبهت عليها انه الابسوليوت ما نزلت لتحت. ليه؟ لانه اقرب اب هسه صار لها السكشن. ارجع على كود الاندكس، خلينا نحكي هسه H1 هي داخل مين؟ داخل السكشن، والسكشن له بوزيشن. جميل. هسه الريليتيف ما بيأثر اذا ما استخدمت انت الجهات، فحرفيا ما راح يأثر ولا اي شيء. بس شو اللي صار في الابسوليوت؟ قالت لك لا، هسه انا راح اتحرك فقط داخل السكشن، داخل البوردر السكشن. فلما قال لك من تحت 40 بكسل وبعد من هون من صفر 40 بكسل، عشان اوضح لك الفكره اكثر بدي احكي له هون 100 بكسل. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. برضه البلاك بدي احكي له هون مثلا وايت. هسه في نقطه مهمه لازم كنت فاهمها. انا لما اجي استخدم الابسوليوت ما بحاول يكون في عندي عناصر كثيره، يعني بيكون مثلا الصوره مع الفرونت اند والباراجراف بطلعها برا السكشن عشان اقدر اتحكم بشكل احسن. حبيبي مش فاهم شو معنى كلامك. طلع هسه راح اخذ الباراجراف واطلعها برا السكشن، النتيجه ما تغيرت، بس في شيء تغير. ايش هو؟ صار هسه السكشن فقط على حواف الصوره. فشو قاعد بحكي له؟ من عند الصوره حرفيا 100 بكسل، هيك راح تظل على كل الشاشات بنفس الحجم، كبرت صغرت حيظل عندنا نفس المبدأ، انه تبلش من عند الصورة تاخذ من تحت 100 بكسل. لما جيت هسه على الستايل بدي احكي له هون وقف البتو، بدي احكي له توب صفر، هي صارت في البداية من فوق، وبدي احكي له من الليفت 50%. سيف. هي دائما في المنتصف. اتمنى تكون الامور صارت واضحة. طبعا فكرة الابسوليوت هي جدا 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 سهلة، بس ركز فيها شوي. الابسوليوت شو بتحكي لك؟ انا بتحرك بالنسبة للاب، اي اب فيهم اقرب اب الي له بوزيشن. وهو في نقطة مهمة، ركز اني قلت لك اب. يعني هسه تيجي تحكي للايمج كلاس وتعطيها مثلا اي كلاس بدك اياه، وتروح على الستايل وتحكي له والله كلاس اللي هو اعطيته للصورة مثلا، قلت له بوزيشن ريليتيف، وهو بحكي لك غلط. ليش غلط؟ لانه الايمج والH1 هم الاثنين اطفال. بتذكر شو حكيت لك؟ الابسوليوت اقرب اب وليس اقرب طفل. هون دائما الاخطاء بتنتشر، انه بصير تعطي انت الطفل بوزيشن ريليتيف وتفكر انه هو الاب. هاي كمان مره قاعد بعيد كلامي كثير عشان تفهم الفكره صح. انت ممكن تحرك الH1 لكن لاقرب اب. اذا ما كنتش عامل سكشن او ما كنتش عامل ديف او ما كانش عندك اب ومعطيه بوزيشن ريليتيف، راح يروح مباشره لمين؟ للصفحه.
أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة. لو بدنا نسوي هسه مقارنة سريعة بين الأبسوليوت وبين الريلاتيف. الريلاتيف هو بيتحرك من مكانه الأصلي، الأبسوليوت هو بيتحرك بأقرب أب إله بوزيشن. الريلاتيف بيظل مكانه موجود، الأبسوليوت لا، مكانه بيختفي، ممكن يجي العنصر اللي بيكون وراه بترتيب الاشتمال مكانه. وهيك حرفيا بكون خلصت لك فكرة البوزيشن بشكل كامل. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة راح تحكي على زي إندكس. يعطيكم العافية.